بنتين خلاص تزوج. ماذا يفعل؟ تفعل على الأقل أنك تبدأ بإصلاح هذا الوضع. إن كانت زوجتك ليس على خير تبدأ بأنك تغير الوضع. كيف أغيره؟ أولا أن تعلم أن ما من شيء يحدث في هذا الكون إلا بإرادة الله عز وجل. كل شيء هو بإرادة الله. فأول شيء أن تدعو الله عز وجل، تكثر من الدعاء في كل سجدة: اللهم أصلح لي زوجتي، اللهم اهد زوجتي، اللهم بارك لزوجتي، اللهم اجعلها من أهل الجنة. تدعو الله عز وجل لها. وكما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله يحب العبد الملحاح في الدعاء، اللي بيدعي كتير يلح في الدعاء. وكما قال الفضيل بن عياض: من أدمن الطرق يوشك أن يفتح له. يعني اللي بيقعد يخبط على الباب كتير خلاص قرب الناس تفتح له. فكذلك باب الله عز وجل من أدمن الطرق عليه بالدعاء ليلا ونهارا وفي السجود وفي الركوع وأثناء المطر وفي السفر وفي كل الأوقات، ثق أن الله عز وجل لن يخيب دعائك. فإذا أول ما تفعله أنت الدعاء، تكثر من الدعاء. ثاني ما تستطيع أن تفعله هو الصدقة. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: الصدقة تطفئ غضب الرب. فيكون الله عز وجل إذا غضب عليك يعني يجعل هذه عقوبة لك ولأبنائك، فتطفئ هذا الغضب بالصدقة. تصدق ولو لو بجنيه، يعني ما تستطيع. في والله واحد مقدور يتصدق بجنيه، في واحد ب5، واحد ب10، كل إنسان ما وسع الله عز وجل عليه. فدائما يعني اتعود مثلا كل أسبوع ما يعنيش لو تصدقت ولو بشيء يسير، وتجعل نيتك الله عز وجل والله يعني هذه نيتي الصدقة لإصلاح أهل بيتي. اللهم إنني أحتسب هذه الصدقة لإصلاح ابني. اللهم اجعل هذه الصدقة سببا لإصلاح زوجتي. تفعل ذلك. ثم ماذا أفعل؟ تتابع زوجتك بقى. يعني زي ما أي حد فينا مثلا فاتح ورشة مع كامل الاحترام، لو أنت جبت أحسن صناعية موجودين، يلا رجالة اشتغلوا تمام والشغل معاكم وعلمتهم الصنعة ومشيت، الورشة هتكسب. الورشة هتكسب امتى؟ طول ما أنت موجود في ورشتك وبتتابع. يا ابني خلصت، يا ابني عملت، يا ابني خلص الشغل الراجل جاي يستلم. طول ما أنت بتتابع الشغل هيمشي. لو ما تابعتش خلاص الشغل هيبوظ. زي المدرس لو شرحت درس للتلامذة وخلاص والطلبة فهموا، خلاص يا أولاد فهمتوا؟ تمام ماشي، وما سألش. نص الطلبة ما عادش هيذاكر ولا هيعمل وخلاص. إنما إمتى هيذاكروا؟ لما عارفين إن الحصة الجاية الأستاذ هيسألنا تاني وهيرجع لنا تاني وهيسمع لنا، فالطلبة هتذاكر. كذلك أنت مع زوجتك وأهل بيتك تبقى بتتابعهم بقى، تشوفهم بيعملوا إيه. يعني مثلا مع كامل احترامي حضرتك اسأل نفسك كده: إمتى آخر مرة سألت زوجتك قلت لها قرأت القرآن النهارده ولا لا؟ سألت السؤال ده امتى؟ للأسف بعض الناس من يوم ما تزوج لم يسأل هذا السؤال. ما سألهاش ولا مرة: أنت قرأت القرآن النهارده؟ قرأت أي حاجة؟ ولا جيب بالك تسأل أصلا. أنت سألت على الأكل وعلى الشرب وعلى دروس العيال وعلى المصاريف وعلى كذا وعلى كذا، على كل شيء إلا القرآن الكريم. سألتها صليت العشاء ولا لا؟ ما جاش في بالك. الحاجات دي ما بتجيش في بالك أصلا. أنت مش واخد بالك إن الحاجات دي مهمة. مش واخد بالك إن الحاجات دي تكون سبب في إدخالك الجنة أو إدخالك النار. يعني كما يقول عبد الله بن عمرو بن العاص: كان النبي صلى الله عليه وسلم يأمرنا أن نقرأ القرآن كل هلال، يعني أقل شيء لنا ختمة في الشهر. يعني المفروض أقل إنسان فينا إيمانا اللي بيختم القرآن مرة كل شهر. طيب حضرتك ارجع كده منذ نهاية رمضان، معظم الناس الحمد لله ربنا أنعم عليهم ختم القرآن في رمضان. بعد رمضان ختمت كام ختمة؟ في اللي ختم ختمة، في اللي ختمتين، في اللي 3، في اللي ما ختمش أصلا، في اللي حط المصحف قفله من جوه ما تعودش. فإذا تتابع زوجتك كل شوية تسألها: يا بنتي صليتي؟ أنت أذكار الصباح؟ صليت العشاء؟ اتصلت بزوجتك بأمك النهارده سألت عليها؟ أخوك كان تعبان رحت طمنت عليه؟ أنت بقالك كتير ما زرتيش أختك تروحي زورها لله؟ تعود تعمل كده. تتكلم معاك تقول لك والله فلان عملت، بلاش نجيب حد، ما بلاش نختار حد. مرة في مرة في مرة في مرة هتتغير زي أي إنسان في الدنيا. يعني المثال المشهور جدا اللي يعلمه التاريخ الإسلامي سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، جاءه رجل يدعوه الإسلام وهو على الكفر، فقاعد جاله سيدنا عمر بيقول له: رسالة الإسلام دي بتقول كذا وكذا وكذا وكذا. حد يكلمه، فسيدنا عمر يقف وحماره معقول جنبه، يعني مربوط جنبه. فسيدنا عمر بص للراجل وشاور له على الحمار كده، قال: لو أسلم حمار عمر ما أسلم عمر. أنا شايف الحمار اللي قدامك ده، لو عرفت تقنعه باللي أنت بتقوله ده وتفهمه له وأقنعته أنا برضه مش هقتنع. شوف لأي درجة. طيب وإيه اللي حصل؟ أسلم عمر. لم يسلم فقط، ده أصبح من المبشرين بالجنة، أصبح خليفة للمسلمين، أصبح يضرب به الأمثال في التقوى والورع والإيمان وكل شيء. فإذا ما يكونش والله أنا حاولت معاها جبتش نتيجة، لا حاول تاني وثالث وعاشر و20، لأن هي هتكون سبب بإذن الله عز وجل ودخلك الجنة. فإذا تتابع مع زوجتك، تتعب معاها،
تحاول مثلا والله لو انت عارف مثلا ليك صاحب كويس وزوجته انسانه صالحه، تحاول تخليه يتعرف على الفلانه الفلانيه دي وهي تيجي تكلمها، ما تيجي مثلا النهارده نقرا قران مع بعض، ما تيجي نتكلم في كذا، تقعد تكلمها على فكره ده النبي صلى الله عليه وسلم قال لو عملنا الاولاد بكذا هيبقى كويس. تبتدي تدور على طرق وعلى افكار، تحل تدور. يعني ربنا يعافي المسلمين كلهم. لما انت بتتعب بتسكت؟ ما انت بتروح تشوف دكتور وتساله الدكتور يقول لك ايه؟ ما اعمل تحاليل. بتطنش؟ لا، روح اعمل تحاليل وبعد كده يقول لك اعمل اشعه، روح اعمل اشعه وهات الدواء، بتاخد الدواء. طب ما جابش نتيجه، بشوف دكتور تاني بشوف دكتور تاني، بفضل اسعى. ليه؟ لانك حاسس ان صحتك دي شيء غالي. طب ما بالك بالجنه اللي اغلى من صحتك 1000 مره. صحتك دي هتعيشك قد ايه؟ 50 سنه، 60 سنه، 70 سنه. انما الجنه فيها كما قال النبي صلى الله عليه وسلم ياتي الله عز وجل ثم بعد ان تغلق ابواب الجنه ويغلق ابواب النار ينادي منادي يا اهل الجنه خلود بلا موت. خلاص ما عادش حد طالع من هنا. ثم ينادي منادي يا اهل النار خلود بلا موت ولا انتوا هتطلعوا. خلاص. فاذا كنت بتبحث عن صحتك اللي هتعيشك كام سنه، لا، ابحث عن الخلود الدائم يوم القيامه. فاذا ما عليك فعله انك تبحث عن ان انت تتابع زوجتك، تحاول تصلحها. ايضا تتابع ابنائك بقى، شوف ولادك بيعملوا ايه. النهارده هو البيت ده مثلا، لو قلنا مثلا انت مزوج عندك 3 افراد، يعني في البيت 5. لو ال5 دول فيهم انسان صالح بقينا ايه؟ كويس، واحد صالح. لو ربنا هدى واحد تاني الدنيا بقت احسن شويه، بقى في 2 كويسين، واحد تاني بقى 3 كويسين. فانت تتابع ابنائك، لعل ربنا سبحانه وتعالى يكتب هدايه الابن من ابنائك ابن زوجتك، فيبقى الدنيا ايه؟ خفت شويه. ادي واحد هو ربنا هداه، الثاني ربنا هداه، فده يشجع زوجتك اصلا هي ايه؟ يعني بالبلد كده تتكسب. لما تلاقي مثلا عصر عز كل ولادها قاموا يصلوا، هتتكسب تقوم تصلي. هتقول ايه يعني؟ اذا كان عندي يصلي. لما تلاقي مثلا يوم الجمعه ابنها صاحي من بدري عشان ينزل المسجد، فهي برضه هتتكسب، ده الولد صاحي عشان يروح يصلي ويعمل. لما تلاقي ابنها ماسك المصحف بيقرا، كل ده هيبتدي هو ايه؟ ياثر فيها. طب انا المفروض انا اكون القدوه ليه؟ ده المفروض الامه بتعلموا مني، يعني المفروض الولاد دول اصلا صفاتهم كلها بياخدوها مني انا. فده بيبتدي يخليها هي ايه؟ تشعر بالحرج، لا ده انا لازم ابقى كويسه برضه، انا لازم ابقى انسانه طيبه. وقبل كل ده بقى لازم انت. انا مش هينفع كل الكلام ده يتعمل وانت لا. يعني ازاي هتقول لزوجتك مثلا انت اخر مره قرات القران وهي ما شفتكش ولا مره بتقرا القران؟ باي منطق؟ مش هينفع. مش هينفع تقول لزوجتك سب الدين كفر ويخرج من المله ومن يموت عليه يلقى الله عز وجل كافرا وهي طول النهار شباب بتسب الدين. طب ازاي؟ ما ينفعش تعرف ان النبي صلى الله عليه وسلم قال ان الاستهانه والحلف بيمين الطلاق استهزاء وهو من الفسوق، اللي عمال على بطال عليها الطلاق عليها الطلاق عليها الطلاق، فانت تقول لها كده وهي شباب طول النهار تقول عليها الطلاق. ما ينفعش. اذا يبقى انت لازم انت اول واحد تكون انسان كويس عشان لما تيجي تنصحها اصلا تقبل منك النصيحه. ما هو مش هينفع واحد مثلا ماسك سيجاره ويقول لك على فكره السجاير حرام، هتقول لي طب امال انت ماسكه ده ايه؟ مش منطقي، ما ينفعش. انما اول حاجه يكون اصلا ما بيشربش سجاير وبعدين اقول لك يا اخي السجاير دي حرام، كلام عادي، ده كلام الناس العاقله. ما ينفعش تكون ما شفتنيش ولا مره في المسجد واقول لك على فكره لا الصلاه في المسجد احسن، احنا عمرنا شفنا في الجامع اصلا الصلاه ايه في الجامع. فاذا يبقى انت اول واحد عليك التغيير، انت تصلح نفسك حتى يقبل منك زوجتك واهل بيتك كل اصلاح توجهه لهم، ويكون ذلك سببا في نجاتك في الدنيا وان تجتمعوا جميعا في الاخره مع نبينا محمد صلى الله عليه وسلم.